السلام عليكم، مرحبا بكم. عندنا في مقطع جديد. هذا المقطع ان شاء الله غيكون 100% لصيد الشراغو في الطعم. غنستعملوا بطاطا. هذا هو المكان ملي تنحيدوا البطاطا ديال البحر. كيفاش تاكل، وهذه هي الطريقه باش كتقطع. شفتوها كي دايره من الداخل. البطاطا ملي كنحيدوها ما كنصيدوش بها مباشره، كنطلعوها لشي كراج ولا شي كروط، شي بلاصه خاويه، ما نطلعوهاش للدار لان الريحه ديالها تتكون خانزه. تنخليوها تخمر واحد 3 ايام ولا 4 ايام. ملي تخمر تنهزوها وتنعمروها في شي خنشه وتنجيبوها نصيدو بها، لان الريحه ديالها تكون عاطيه، وديك الريحه هي كتجلب الاسماك. حنا ديجا كنا مصيدين في الصبوحيه، ضرب علينا الحوت تبارك الله. هذه هي الحصيله اللي جبنا في الصباح. طلعنا دابا لهاد البلاصه باش نعمرو واحد البرده تاعي، نفطروا انا واحمد ونرجعوا ان شاء الله للمصيد نصيدو، وغنصوروا لكم شي فيديو زوين تستمتعوا معنا حتى نتوما. غير كان ما جبت معايا الكوبرو، الحوت اللي غيكون عندي انا ما نقدرش نصورو، من الحوت اللي غيكون عند احمد غنصوروا لكم اللي كيطلعوا. نخليكم مع البراد، من تما نديزو ديريكت للمصيد نريصو. بسم الله. واه الله تسعين ربع ساعة. بسم الله. هاي كاين الموزة. وغش يلاه جر فيه 2 جرات وهو يغش. انا كصاحبي غتهرب تسبق اللي على موليني عنده السير عليك مولانا الخير. رجع الله رجع الله صاحبي المول. شوف حماد رجع الله يا صاحبي رجع الله. رجع والله الله يهديك رجع الله يا صاحبي.
غيو غزح غيو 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 عنده بياسة مهورة، ولكن البحر ما خلاش. البحر هاي مشاو وهذيك شراهم مليح. قال لي البحر هاي جا خويا، البحر اللهم تمشي الحوتة ولا تجيبها في راسك. دابا السبيب غيكون مخبي ليه فوق ديك الساعة 100%. يا وليد اصاحبي دي غردينها البحر اهو. وين تحين الناس خير تبارك الله عليك. لانسير رونو أكثر من 30 سنة عند هاد لانسير محاري. اش كتسال كل بالله كسبت عندك اخوك مثلها باش ما نتقتلوش انا وياه. سير الله سير معاه صاحبي، سير طلعوا مع المانيت. افريقي يلاه السي حميد بحال هذا بغيت تجي بحال هذا. ما تيبغيش يصورني، غنقولها لكم بوجهه، ما تيبغيش يصورني كيكون عندي الحال، ما تيبغيش يصور. اطرس